30% كيكون المشكل عند الرجل، 30% عند المراه. ولاو الناس كيتزوجوا معطلين، ودارتو باش تسمى راه دارت une fausse couche باش عائلة راجلها ما تبقاش تقول ليها راكي ما حملتيش. اي اي اي. انا تعطلت في الحماله. ما تعطلتيش في الحماله، باقي ما عطيتيش راسك. Une femme راه عندها واحد le nombre ديال les ovocytes، مليون حتى ل2 المليون منين كانت زادوا، وفي la puberté كتوصل واحد 300 400 مليون ديال البويضات. اي واحد، امتى غتولدي؟ امتى نشوفوا وليداتك؟ ولدتي الاول، امتى الثاني؟ راه vous êtes un couple، كبروا الشعيبيه، فهمتي؟ لا لا وسيدي. واحد ما يقدر يقول. بجوج، خاصكم بجوج نشوفوا المشكل. واش هاد الاعشاب بعض المرات يقدروا ياخروا لينا الحمل، يضرونا اكثر ما انهم يقدروا ينفعوا؟ La pression sociale هي اكبر مشكل في هادشي، وكاينين des femmes les moins âgées que ça ولقاو صعوبات بزاف. مرحبا بكم في épisode جديدة من جليسه مع طبيب. جليسه مع طبيب هو احسن بودكاست غادي تقدروا تلقاو فيه المعلومة الطبية الصحيحة وبشكل مبسط. اليوم نهار spécial، علاش؟ وحنا كنصوروا اليوم c'est l'anniversaire ديال نفيسه، وبغيت قدامكم كاملين نقول لها joyeux anniversaire. هي عارفه à quel point انا كنحماق عليها وكنتمنى ليها كاع الخير اللي كاين في هاد الدنيا ان شاء الله. يا ربي يا ربي حنونتي، يا ربي. Merci beaucoup انت، merci beaucoup. و d'ailleurs اليوم c'est une occasion encore plus spéciale حيت معانا اليوم دكتور دنيا مقرن، طبيبه اخصائية في امراض النساء، واليوم جات باش تشارك معنا بزاف المواضيع اللي كيخصوا صحة المراة بشكل عام. دكتور، مرحبا بك معنا. Merci beaucoup, merci de me recevoir و happy birthday. Merci beaucoup, merci beaucoup docteur. نهار كبير هذا. الله نهار يبارك كبير هذا. فيك. والله الله يجعلها نعمه دايما لينا كاملين. ان شاء الله. يا ان شاء الله. دكتور، باش نعطيو صوره واضحه، actuellement دابا في المغرب ما بين 12% حتى ل 15% من الازواج كيعانيو بصعوبة من الحمل. ندخلوا شوية plus en détail، ما بين 850 الف حتى ل 900 الف شخص اللي concernés بهذه الحاله. ومن ناحية الاسباب، 30% كيكون المشكل عند الرجل، 30% عند المراة، و40% اسباب inexpliquées. ما معروفاش. وزيد على هادشي، المعدل ديال الاستشارة الطبية ولا كيتعطل حتى من مورا عام ونص على الزواج. اذا دكتور، هاد الارقام كيبانوا شوية كيخلعوا. بالنسبة ليك، واش فعلا الحالات زادوا ولا غير ولات كتبان كثر؟ Je pense الحالات ولاو كيبانو كتر على وديت قبل. واخا كيكونوا des problèmes de fertilité، الناس كيبقاو يقولوا نقدروا on va essayer, on va tenter هاد الشهر، هاد الشهر الثاني، هاد الشهر الثالث. ودابا علاش ولاو عاوتاني كيبانوا بزاف؟ على وديت حتى الزواج ولاو الناس كيتزوجوا معطلين. L'âge ديال الزواج ماشي كيف ما شحال هادي كانوا كيتزوجوا بكري. دابا le mariage كيتعطل، le projet de grossesse كيتعطل. ما بقاتش limite كيقول لك لا تزوجي خاصك تولدي. Voilà, donc كتزوج، كتبقى une certaine période، عاد le projet de grossesse كيفكروا فيه le couple. وملي كيوصل un certain âge، وحنا كاملين كنعرفوا que l'âge، السن هو l'ennemi، هو العدو ديال la fertilité. ملي اللي ما كيعرفوش شنو هي la fertilité، pardon docteur، هي العقم. هي باش نشرحوا لهم. هي la définition ديالها une infertilité هو عام ديال واحد le couple كيحاولوا ب des rapports sexuels très fréquents وفي la fenêtre fertile، يعني داك الوقيته ديال الاباضه، وما كينجحوش. خاصهم عام ديال المحاولات، ولكن ب les rapports يكونوا très fréquents وما كياخذوا حتى contraception، حتى نوع من موانع الحمل. Voilà، هذه فين كنبداو نهضروا حنايا على l'infertilité، voilà. دكتور، بغيت نعرف واش هادشي اللي كيخلينا نوصلوا للسؤال ديال واش النمط ديال الحياة، ولينا في عصر ديال السرعه، ولينا كلشي باغينو بالزربه، donc الا تاخر علينا الحمل واحد شي شوية من مور الزواج كنتقلقوا. بغيت نعرف السبب من الاسباب، واش هو نمط الحياة ولا تاخر في سن الزواج اللي يلاه تكلمنا عليه، ولا المجتمع، الضغط ديال المجتمع اللي كيكون حتى هو عامل كبير، اللي كنوجهوا للناس تحية انهم عافاكم نبعدوا شوية من بعضياتنا، ما نبقاوش اي واحد امتى غتولدي؟ امتى نشوفوا وليداتك؟ ولدتي الاول، امتى الثاني؟ Donc بالنسبة لك دكتور، شنو هو السبب الاساسي؟ نعاود لكم واحد l'anecdote قبل ما غادي نبدا. ملي كنت باقا في مراكش، ماشي في la garde ديالي ولكن la garde ديال une collègue، وعاودتها ليا، كانت واحد السيدة جاتنا les urgences، جات وكتقول لك راه je saigne، عندي شي حاجه. Je pense واحد شي عام ولا ما كاملاش باش هي كانت حملات، و la pression sociale، عكوزتها وقتاش تحملي، وقتاش تحملي، وقتاش تحملي. المهم هي جات قالت لك je saigne وداكشي. حنا كنقلبوا في الاول l'examen ما كاين والو، شوية كنقلبوا كنلقاو بحال شي لحيمه لداخل. ما عرفناش شنو داكشي ما فهمناش. المهم منين جبدنا كنلقاو بحال، المهم واحد بحال un steak. تنسولو تنقولوا لها دابا شنو هادشي؟ كتقول لك لا والو، انا ما عرفتش هادشي منين جا، ما فهمتش. وحنا نقولوا دابا غير قولي، ولا غادي نخرجوا عند la famille ديالك، ولا نعيطوا للبوليس، ولا نشوفوا باش نفهموا شنو هادشي. مسكينه شنو شرات؟ مشات خرجات، مشات شرات ستيك ديال la dinde من عند هذوك اللي كيبيعوا la dinde، ودارتو باش تسمى راه دارت une fausse couche، باش عائلة راجلها ما تبقاش تقول ليها راكي ما حملتيش. اي اي اي. باش تعرفوا ان la pression sociale شي حاجة اللي خايبة بزاف. عليه كيجيونا des couples اللي باقي ما كملوش عام، اللي حنايا باقي ما وصلناش لل pathologique، باقي ما وصلناش لديك l'infertilité اللي كنهضروا عليها. تيقول لك انا تعطلت في الحماله. Non، ما تعطلتيش في الحماله، باقي ما عطيتيش راسك. وباش نفهموا، باش تمشي لعند الطبيب راه كاين وقتاش غتمشي تشوفي un fertologue ولا un spécialiste في la fertilité، كاينين قوادو. الا كنتي moins de 35 ans خاصك عام د المحاولات، كنتي plus de 35 ans 6 mois، 6 mois باش كتحاولي. فاتت 6 mois كتمشي تشوفي le médecin. ولا الا كانوا عندك شي مشاكل بحال SOPK، بحال l'endométriose، بحال ديما les règles عندك le cycle مخربق، بحال عندك شي maladie auto-immune حداها. نفهموا المشاكل باش نقدروا نعطيوهم الحل. Voilà، ملي كيكون كتعرفي راسك راه عندك واحد المشكل، كتقولي راه هذا المشكل راه غيقدر يخربق ليا الخصوبة ديالي، donc غادي نمشي نشوف الطبيب. هنايا دكتور، الا بغينا نفهموا علميا كيفاش العمر كيأثر على la qualité ديال البويضات؟ هو العمر كيأثر على la qualité ovocytaire وكيأثر حتى على la qualité des spermatozoïdes. غير حنايا في راسنا ان الراجل لا، راه ما عندوش المشكل، يكبر حتى ما كبر. يقدر يولد. ويولد. Alors مع l'âge ماشي غير la réserve ovarienne اللي كتنقص، mais حتى la qualité ovocytaire كتكون عندنا طالعه. المشكل ديال يكونوا مشاكل chromosomiques ولا مشاكل جينية عند هذاك le bébé. كيكون مشكل ان السيدة كيكونوا من les mauvaises répondeuses، حتى لا بغينا نديرو ال FIV ولا بغينا نديرو la procréation médicalement assistée، كيكون عندنا مشاكل على وديت la réceptivité de l'endomètre كتبدل، la qualité ovocytaire كتبدل، la réserve ovarienne كتنقص. هادو كاملين l'âge هو اللي كيخلي هادشي، اللي هو اللي كيدير هادشي. يعني الخزان كينقص، الخزان اللي كيكونوا فيه البويضات، الا فهمت مزيان دكتور، غير كينقص. دابا الخزان ديال البويضات، la réserve ovarienne، منين حنايا كنبقاو نسمعوها بحال شحال عندك ديال البويضات. حنايا ملي كنتزادوا، ملي كنكونوا باقيين في كرش ماواتنا، une femme راه عندها واحد le nombre ديال les ovocytes، مليون حتى ل2 المليون. منين كنتزادوا وفي la puberté كتوصل واحد 300 400 مليون ديال البويضات. كل شهر بويضة وحده كتنقص، بحال انت زايدة بواحد la banque ديال واحد ال capital ديال les ovocytes. Donc نمشيو نشوفوا شحال ديال الخزان عندنا ديال البويضات. دابا من حنا ملي كنديرو، كاينين des bilans، ماشي un bilan واحد، وهذه فكرة زوينة منين قلتيها ديال l'AMH، حيت الناس ديما كيبقاو، je reçois beaucoup de questions: الطبيبة راه عندي l'AMH ناقصه، الطبيبة راه عندي l'AMH. كتقول لنا فكرة على la quantité، شحال عندك في la réserve، ماشي على la qualité، حيت تقدر تكون هي ناقصه ولكن تقدري تحملي، وتقدر تكون طالعه كثير وما تحمليش، على وديت ما كتهضرلكش على la qualité. وكتهضر لنا، elle prévoit حتى كيفاش نتيا غادي تجاوبي مع la stimulation ovarienne. حنا غنوصلوا la stimulation. كنزيدو، قلتي la qualité، كنزيدو la qualité واش بالماكله ولا زعما باش نقدروا نحسنوا la qualité ديالها؟ Oui، حتى هي داخل فيها الماكله، حتى le stress oxydatif كيلعب على la qualité ovocytaire و la qualité des spermatozoïdes. وحنا هادشي اللي عايشين فيه ب l'environnement، بالتلوث، les perturbateurs endocriniens، كثرت البلاستيك، كثرت les parfums، كلشي كيخسر لينا. حنا كندويو نيت على la qualité. الناس اللي كيحاولوا يتريتيو هذا المشكل بالاعشاب، كتقول لك انا كنمشي عند العشاب، ولا كتاخذ بعض الاعشاب المغربية اللي قالت لها ماماها ولا في المحيط ديالها. واش هاد الاعشاب بعض المرات يقدروا ياخروا لينا الحمل، يضرونا اكثر ما انهم يقدروا ينفعوا؟ Je peux pas te dire، على وديت كاينين شي اعشاب اللي الا كانوا encadrés في شي حاجه، بحال مثلا البربرين، بحال مثلا القرفه، كاينين شي حوايج اللي ما غاديش يديروا لك المشكل الا خديتيهم، بحال حب رشاد، بحال شنو هذيك les graines de lin. بذور الشيا، لا. ديك les graines de lin. صافي glandulaire. هذيك زعما كاين ما غاديش يديروا لك المشاكل، ما غاديش يضروك، ولكن وسط la grossesse اللي يقدروا يديروا المشاكل. دوينا دكتور على la qualité ديال البويضات. بغيت نطرق لواحد المشكل اللي هو بزاف ديال les femmes كيعانيو منه. يعني تقدر تكون المراة باقا يلاه صغيره، يلاه جوجات، يعني تكون في العشرينات، كيفاش تقدر تكون في الثلاثينات، اللي هو l'OPK ولا SOPK، syndrome ديال l'ovaire. Le fameux SOPK. تكيس المبيض، سمعنا عليه بزاف. كيفاش كيأثر دكتور هاد l'OPK على الناس اللي باغيين يولدوا؟ كيقول لك لا، عندك l'OPK ما تقدريش تولدي. لا، ماشي ديما. بعدا باش نشرحوا شنو هو ال SOPK، le syndrome des ovaires polykystiques. اولا سميتو هي غلطه، هذيك السمية خاصها اصلا تبدل، حيت هادوك ماشي des kystes وسط المبيض، هادوك des follicules اللي ما كبروش، اللي ما وصلوش لواحد la maturation باش يقدر في الاخر هذاك le follicule. دابا follicule كيكون بحال واحد السويك. يعني follicule دكتور واش بويضه؟ لا، باش هو سويك ووسط منه البويضه، وهذاك le follicule كيبقى غادي كيكبر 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 sous بزاف ديال les hormones، كيكبر باش في وسط l'ovulation كيطرطق بواحد le pic LH، المهم بزاف ديال les hormones باش كيطرطق يخرج لينا l'ovocyte. هذاك l'ovocyte هو اللي باش تلقح كتكون la grossesse، الا ما تلقحش كيجيونا les règles، صافي وسالا سالا le cycle. من ديما كيسحب لينا les SOPK هو des kystes. كيكون هي شنو وسط من البويضة اللي ما كتخرجش. دابا هي السمية ديالو غلطه، وهما بزاف ديال les études دابا اللي كيقولوا خاص تبدل السميه، كنبقاو نسميو des ovaires dystrophiques. اما polykystiques، بالنسبة للسيدة كتقول لي راه عندي واحد جوج ولا ثلاثة د les kystes الطبيبه، واش هادشي des ovaires polykystiques؟ يا راه ماشي des kystes، هادوك des follicules. كي قلت لك هاد les ovaires polykystiques هو مشكل، c'est une maladie chronique و c'est une maladie métabolique اللي عندها علاقة ب les hormones ديالنا. كيفاش les hormones ديالنا؟ المشكلة ديال les OPK ماشي في les ovaires، المشكلة باديه من الفوق، باديه من l'hypophyse، حيت l'hypophyse ما كتبقاش ت sécréter لينا les hormones. شنو هي دكتور l'hypophyse؟ واحد la glande عندنا في دماغنا. دابا كاينه l'hypothalamus، l'hypophyse، هو واحد l'axe hypothalamo-hypophysaire، هو باش كنتحركوا حنايا كاملين، باش هاد l'hormone كي activer هاد l'hormone وهاد l'hormone كي inhiber هاد. كيبدا عندنا من من الدماغ، من الفوق. يعني المشكل اشارات، يعني هو اللي كيقول لنا l'hormone هادي. حيت دابا le cerveau راه ماشي كيطلع على l'ovaire باش سميتو كيشوف شنو واقع، non، راه بحال الو السلام عليكم، راه FSH ناقصه، LH ناقصه، نقص انت عندك من الفوق ولا زيد عندك انت من الفوق. ça marche comme ça، بحال des باشارات كيف ما قلتي. donc المشكل كيكون من الفوق، من l'hypophyse. L'hypophyse كتكثر لينا LH، واحد l'hormone ديال LH، وكتقلل لينا l'FSH. ديك LH ملي كتكثر لينا بزاف، كت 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 le fonctionnement ديال l'ovaire كيفاش خاصو يكون ما كيبقاش. هذاك l'ovaire ما كيخليش دوك les follicules يكبروا على خاطرهم ويخرجوا لينا l'ovocyte، ما كتخليهمش يسكريتيو les hormones اللي خاصهم يتسكريتاو. وكيكون عندنا هي فين كيكون عندنا المشكل ديال les androgènes. Les androgènes هما des hormones masculines، هما عندنا واحد شوية منهم حنايا les femmes، ماشي ما عندناش، mais في les OPK كيكونوا كثارين. هادوك les androgènes كيكونوا كثارين، عليها كتجينا l'hyperandrogénie clinique، ملي كيبقى يبان حب شباب، منين الشعر كيبقى يطيح. علاش الرجال كيكونوا قرعين بزاف اكثر من العيالات؟ حيت عندهم هاد الهرمون. حيت عندهم les androgènes كثار، voilà هادشي. كنشوف سي المخرج قرع، داكشي علاش. بابا قرع. قلت لك علاه l'hyperandrogénie clinique كيكون الشعر كثير، تيكونوا حب شباب والشعر كيطيح. وكتكون l'hyperandrogénie biologique، هما دوك les bilans اللي كنطلبوا للسيدة غادي ديرها. وعاد كتكون عندنا مشكل د l'anovulation، هي اللي السيدة اللي كتقول لك les règles كيجوني على 40 يوم، 65 يوم، شي مرات كيجوني جوج مرات في العام، ثلاثة المرات في العام. هادشي بسبب زعما كاين داخل مع les OPK و l'ovaire. ملي كنديروا l'échographie ديالنا ولا كنديروا l'écho ديالنا، كيبان لنا l'ovaire très volumineux و les follicules كثارين، كيبان لينا بحال un collier de perles كثر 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 كثر. هادوك ماشي des kystes، هادوك des follicules تجمعوا مساكن تما وما طرطو ما كبروش. ما كبروش. ما تماتوراوش. la maturité ديالهم. ما وصلوش la maturation ديال. normalement كيكون عندنا un follicule dominant واحد اللي كيتماتورا باش كيطرطق. وهنايا كاين واحد الاعراض بزاف كنسمعوهم، ان اللي فيه l'OPK، اللي كاين اللي فيه l'OPK كيكونوا في هاد الاعراض. كتكون غليظه، كتكون يعني الشعر كيبدا ينوض، كيكون يقدر يكون حبوب. واش بصح كاع اللي فيهم هاد l'OPK كيبانوا فيهم هاد الاعراض؟ Non، ماشي كاملين، حيت هادشي اللي قلت لك دابا، هاد les critères اللي قلت دابا غير باش نديرو حنا التشخيص ديالنا ولا le diagnostic، كيخصنا deux critères parmi trois. Mais في le tableau clinique عند العيالات، non، كتلقاي مرا ضعيفة عادي، ما كيبان فيها والو، كتكون هي SOPK. ويقدر يكون فيها. Et bien sûr، ولا كتلقاي bien sûr كاين حب شباب وكتلقاي الشعر كتير. هما des phénotypes. phénotype هو un tableau clinique اللي ملي كنشوفوه تنقولوا هاد السيدة راه عندها هاد المرض ولا هاد المرض. هما des phénotypes. ال SOPK فيه 4 phénotypes، كل واحد شنو. كاين السيده، هادي معروفة عندنا حنا، زعما السيدة كتكون ضعيفة وكتكون SOPK، ولا السيدة كيكون عندها المشكل ديال les règles، les troubles du cycle، plus هذيك l'hyperandrogénie clinique بالشعاراتي. المهم des phénotypes مختلفين. حيت بعض المرات كيكون مخفي، ماشي كلشي عنده نفس الاعراض. حتى كتكون في la biologie، ملي كنديروا les bilans كنلقاوهم راه طالعين، وكنشوفوا في l'écho كنلقاو l'aspect ديالهم، l'aspect typique. هنا دوينا على جوج الاسباب دكتور، دوينا على العمر اللي يقدر ياثر لينا على la qualité، الجودة ديال البويضات، دوينا على les SOPK. بغيت ندوي على واحد السبب ثالث اللي هو من بين الاسباب المعروفه، اللي هو l'endométriose. وكيقول لك ان 10% من المغربيات اللي داروا يعني diagnostiquaو ودار لهم التشخيص كيعانيو من l'endométriose. واش تقدري دكتور تقولي لينا على هذا المرض؟ L'endométriose، قبل ما نبدا نهضر عليه، بحال قلتي واحد المرض ديال العصر. راه شحال هادي العيالات كان عندهم l'endométriose، ولكن مساكن ما كانوش كيعرفوا. كتسمعي العيالات، ماماك ولا خالتك كتقول لك راه كانوا كيجيوني les règles بالحريق، ما كنتش كنقدر نوض، ما كنتش كنقدر نمشي للخدمه، ما كنت كنقدر ندير والو، ولا في les rapports كنت كنتقصح بزاف، ولا ديما فيا القبض. هادو كانوا من ديما والناس ما كانوش كيردوا البال. نقدروا نشخصوه بهذه الطريقه، يعني هادو هو فيه بزاف ديال les signes، كيكون فيهم الحريق وقت ديال الدورة الشهريه، وكيكونوا فيهم الحريق وقت ديال les rapports sexuels، وتيكون فيهم الحريق ديما. كتقول لك راني كنحس براسي منفوخه، راه كنحس براسي الحريق، كتقول لك القبض فيا ولا pipi، حيت l'endométriose ما شادش غير في l'utérus. هي شنو la définition ديالها؟ هجره البطانة الرحم. هما كيكونوا عندنا واحد les cellules، اللي هادوك les cellules، مؤخرا les données جداد، les études الاخرانيين تيقولوا pas très ما كيشبهوش بزاف الخلايا ديال بطانه الرحم. حنا من شحال هادي كنقولوا راه كيشبهوا لبطانه الرحم، هما oui بحالهم، ولكن ماشي كيشبهوا لهم بزاف. عليها ملي كنعطيو les hormones ولا la pilule ماشي ديما كيخدموا، كاينين شي عيالات كيخدموا لهم وشي عيالات ما كيخدموا لهمش. Bien sûr que هي سبب من هذوك الاسباب ديال l'infertilité. سبب رئيسي دكتور؟ من الاسباب ديال l'infertilité. على وديتي هي بحال كاينه l'endométriose ديال les ovaires اللي كتقيس في المبيضين. ملي كتقيس في المبيضين كدير لنا واحد le kyste كنسميو kyste بحال شوكولاتي، كيكون وسطو منه داك الدم ديال دابا دوك الخلايا ملي كيجيو وقت ديال les règles كيبقاو حتى هما يدميو، بحال les règles اللي كيهبطوا عندنا تيهبطوا هما وسط le pelvis، وسط الكرش، كتبقى تدمي وكتجمع وسط هذاك le kyste. وهو ملي كيكون شاد في l'ovaire ما كيخليهش يخدم خدمته مزيان. هذا سبب من الاسباب. هذوك دوك les lésions ولا المشاكل ديال l'endométriose يقدروا يشدوا لينا في الرحم، ما كيخليوهش ي contracter مزيان، يشدوا لينا في هذوك في القرون، ما كيخليوهمش ي contractيو مزيان باش يوصلوا البويضه. يقدروا يديروا لنا بزاف المشاكل. شي مرات ملي كتبقى هذيك les trompes figées بحال هكذا ما يمكنش البويضة voilà ما غاديش. عندها un traitement؟ شنو هو l'endométriose؟ Alors l'endométriose، traitement ديالها on se base surtout sur la douleur، حيت la douleur راه كيكون شي حاجة حتى هو مرض chronique؟ Bien sûr، c'est une maladie chronique اللي ما غاديش تبراي منها، غادي يبقى معاك ديما. كان تنشوفوا surtout la douleur. La chirurgie كاينه، mais la chirurgie خاصك تمشي ل un centre expert اللي كاينين فيه، حيت كاينين des chirurgiens اللي كيديروا غير l'endométriose، كيمشيو كيحاولوا يحيدوا شوية من هادوك les lésions اللي منتشرين عندنا، حيت هادوك les lésions يقدروا ينتشروا في اي بلاصه. مؤخرا لقاو واحد la lésion l'endométriose اللي كاينه في العين، ولقاو شي وحده كاينه في le cerveau، كينتشروا partout. يعني دكتور، اللي كتعاني من هجرة بطانة الرحم ولا ال SOPK تقدر تحمل ولا لا؟ شوفي، 50% بعدا في les SOPK كتكون عندهم une infertilité و 50% كيحملوا عادي. La même chose pour l'endométriose، كاين بزاف العيالات كيحملوا عادي حتى كتولد وكتسالي وداكشي عاد كتعرف راسها. عاد كتشخص. عاد كتشخص. و les SOPK حتى هو la même chose. دكتور. التلقيح الدور ديالو في هاد المشاكل؟ يعني الا كان عندنا les SOPK ولا كان عندنا l'endométriose، واش الا مشينا ودرنا عمليات ديال التلقيح، واش ممكن يخدموا في هاد الحالات؟ التلقيح كتهضري على ال FIV، ياك؟ La fécondation in vitro. اييه. La fécondation in vitro، parmi les indications ديالها، وقتاش خاصنا نديروهم، هما l'endométriose اللي كتكون modérée à sévère، حيت حتى هي فيها des grades. ملي كتكون modérée à sévère، اللي ما كاينش الحل ديالها، ب la douleur، بداكشي كامل، وتعطل سميتو تعطلات la grossesse، la fertilité، la FIV كيكون حل من هذوك الحلول. دوينا بزاف على les femmes، دوينا بزاف. ندوزو لفين؟ بالنسبة للرجال. Oui. بالنسبة للرجال، واش فعلا الجودة ديال الحيوان المنوي ولا les spermatozoïdes كتراجع؟ وشنو هو الدور ديال ال tabac، ديال ال stress، ديال l'alimentation وديال la pollution في التاثير على هاد الحيوان المنوي؟ هذا مزيان من جبتي لي الرجال، حيت كيبقاو يجيو عندي ديما غير les femmes ال cabinet، وعافاك راني تعطلت في الحماله. راه vous êtes un couple، كبروا الشعيبيه، فهمتي؟ لا لا وسيدي. واحد ما يقدر يكون. بجوج، خاصكم بجوج نشوفوا المشكل. يتعاونوا بجوج. Exactement، حيت شي مرات، حيت بلا le spermogramme، اللي هو التحليله اللي كنديروا للزوج، بلا le spermogramme راه ما كنقدروش نعرفوا. راه يقدر يكون المشكل في داك le spermogramme، وهي مسكينه السيدة جالسة كتبلع في الدواء وما عارفاش راه المشكل اللي كاين. Donc la qualité ديال الحيوانات المنوية bien sûr كتخسر ب le tabagisme، bien sûr l'ADN ديالها كيتخربق، كتخسر بالتدخين، كتخسر ب l'alcool، كتخسر بالمخدرات، كتخسر بهاد les perturbateurs endocriniens بزاف، كتخسر غير بالحراره. شي هادوك الرجال اللي كيبقاو شادين ال PC بزاف على رجليهم، الحرارة راه كتخسرهم. بصح هاد القضية ديال ال PC ما يدارش على رجلين ما مزيانش. Bien sûr، على الرجال والعيالات. بعدا الرجال كطلع عليهم la température. علاش حنايا واش، pardon، واش دابا غير ربي جا ودار لينا les testicules على برا و les testicules هما المصنع ديال؟ لا، على وديت la température اللي كيقدر يعيش فيها هذاك le spermatozoïde راه خاصها تكون باردة par rapport لداخل، وانت كتجي وكتحط عليه ال PC وكتعطيه مسكين السخونيه بزاف. Non، ما يعني ال PC ما تحطوش. دير، كاينين دابا، ما عرفتش، كاين هذوك الفرفارات اللي كيدوروا باش كينقصوا. Donc نديروا اي حاجة وما نحطوش ال PC. Exactement، oui. دكتور، نرجعوا شوية للتلقيح والمراكز ديال التلقيح. في المغرب كامل كاين 20 مركز ديال التلقيح، 20 في المغرب كامل. يعني في السنه، الا جينا كندويو في العام الواحد، كنقدروا نديروا 3500 عمليه. واش بالنسبة لك هادشي كافي؟ Le chiffre exact ما عنديش، mais le nombre des centres كيكون هو très très concentré في les grandes villes، بحال في مراكش، في الرباط، في كازا، في طنجة، في فاس. هنا فين كاينين عندنا les centres كتار. شنو غادي نقول لك، واش كافي ولا ما كافيش؟ حيت ماشي كاع المشاكل ديال les infertilités، ماشي une infertilité donc راه غادي نمشي للتلقيح ولا غادي نمشي لل FIV. كاينين شي حالات اللي كنبداو كنبقى نحبسو في la stimulation، ما كنوصلوش حنايا لهاديك الوقيته اللي غادي نديرو فيها التلقيح ولا غادي نديرو فيها ال PMA كما معروفه، داك ال procédure ديال اللي كيخصنا un labo، un centre de fertilité. دكتور، عن طريقك اليوم بغينا نوصلوا واحد الرساله، c'est que كيفاش كتقدري تتعاملي مع الرجال اللي ما كيبغيوش يديروا les analyses؟ حنا عارفين في المغرب عندنا هذا مشكل حقيقي كاين، لان واحد النسبة كبيرة من الرجال، حنا ما كناتاكيوش الرجال. الرجال ما كيبغيو يديروا والو. ولكن هذا كتسولي بزاف ديال النساء اللي by the way صيفطوا لينا des messages: لا، انا درت كاع les analyses اللي خصهم يداروا وهو ما ولكن بغاش. راجلي ما بغاش. في هذه الحالة كيفاش كتقدروا تتعاملوا مع الرجال؟ بغيتي un enfant، بغيتي un projet de grossesse، راه خاصك تتعاون مع هذيك السيده، مع مراتك، باش غادي يكون عندكم un enfant، حيت ما يمكنش نديروا هذاك le projet بلا ما غادي تعاونوا بجوج. كنحاولوا نهضروا معاه. وشوفي، surtout في la fertilité، c'est une approche multidisciplinaire. راه ماشي غير انا ولا l'urologue، راه كيكونوا عندنا des psychologues، تيكونوا عندنا واحد الناس كيتبعوا غير الناس ديال la fertilité، اللي كيبقاو يهضروا معاهم ديما في التليفون، كيحاولوا يشرحوا لهم، حيت c'est pas évident واحد le couple اللي كيجي وكيعاود لك راه عندي مشاكل، وكاينين شي مشاكل بزاف ما كنعرفوهاش حتى مع الوقت. شوف. En général, un couple ما غيجيش عندك النهار الاول وغادي يشرح لك ها هو شنو المشكل ديالي. ديما كاينين شي حوايج كتعرفيهم مع الوقت. بحال دوك les troubles sexologiques وداك الشيء ما كتعرفيهمش حتى المرة الاولى الثانيه، بحال واحد la confiance كتحط عاد كيبقاو يقدروا يعاودوا. حيت كاين الحل، يقدر يكون واحد الحل ويقدر الانسان يحمل. ودكتور، حنا كنهضروا على الحل بالنسبة للثمن ديال العمليات، كاين في المراكز الخاصة من 30,000 درهم حتى 40,000 درهم، اللي هو ثمن شوية طالع. les forfaits. ولكن واش كاين في العمومي؟ Bien sûr que كاين في العمومي. حتى انا فين قريت، فين درت la spécialité ديالي، كان عندنا واحد le centre، غير le centre de PMA، كانوا كيخلصوا un forfait 10 à 15,000، ما عقلتش. هو شنو اللي كيطلع هادشي بزاف؟ Le traitement هو اللي كيطلع هادشي بزاف. عاد كنوصلوا les gestes اللي كنديرو حنايا gynéco ولا biologiste، حيت vraiment le labo باش غادي يدير لك هذيك la fécondation، باش غادي يخلي les embryons عنده، la congélation، داكشي كله خاصو du matériel، خاصو الفلوس bien sûr، خاص les moyens. Mais كاينين des centres اللي كيكونوا في des CHU، des centres de PMA كدير فيهم. شحال من مرة نقدروا نديروا هذه العملية بالنسبة للناس اللي غادي يسولوا؟ C'est cas par cas par c'est cas par cas. حيت كاين اللي كيقول ما تفوتوش يعني ثلاثة ديال التلقيح. شوف، c'est cas par cas، ça dépend du couple، شحال باغي ديال الوليدات، شحال عنده، واش باغي غير واحد. Ça dépend ديال السيده، l'âge ديالها، l'endomètre ديالها كيفاش. شحال ما كان طالعين عندنا les embryons كنطلعوا les chances ديالنا باش غادي تكون عندنا une naissance vivante. C'est cas par cas. دكتور، الدعم النفسي في هادشي كامل اللي كنهضروا عليه، كيف ما قلنا كلشي كيبدا عندنا من le cerveau. فشي نصيحة عافاك ولا شي رسالة le couple ولا العائله، لان الدعم النفسي في هادشي كامل هو المهم. Bien sûr. عطاك ربي وليدات ولا ما عطاكش ربي الوليدات، المهم هو دوك الناس اللي l'entourage ديالك يكون فرحان بك، يدعمك. وراه كما كنقولوا عاوتاني تقدر دير كلشي، ولكن المكاتب عند الله سبحانه وتعالى ربي. Oui، شوف، la pression sociale هي اكبر مشكل في هادشي. Un couple خليوه يدبر راسو، داك نشيرو بيناتهم، زعما ما تدخلوش بيناتهم. يقدروا هما ما بغاوش، هما تيقول لك لا حنايا كنحاولوا، ولا يقدروا مساكن vraiment كيحاولوا وهذاك le stress كيتزاد عليهم. شوف، شي مرات un couple كتقول له غير عافاك غير بعد واحد la période اللي كتكون فيها l'ovulation، la fenêtre de fertilité، كتقول له غير بعد من ديك البلاصة اللي ساكن فيها، سيروا سافروا، سيروا ديروا شي حاجه، والحمد لله كيجيب الله التيسير، غير حيت كيديتاشاو من هذاك le stress اللي فيهم. La grossesse en général حكمه من عند الله. قدرنا اننا العلم راه كاين، oui bien sûr، كما كنقول العيالات كتجي تنقول راه العلم ها شنو كيقول وشنو كيقول، ولكن كلشي كيبغي تيبقى على القدرة ديال سيدي ربي، واش باغي واش ما باغيش. شفنا هاد العيالات 47 ans، 49 ans واللي الحمد لله حملوا. الله. وكاينين des femmes اللي moins âgées que ça ولقاو صعوبات بزاف. كاين بزاف ديال الحلول، غير الواحد يقول راه نعاونوا بعضياتنا. Exactement. نعاونوا بعضياتنا، هذا هو le plus important. بغيت نرجع دكتور les traitements. دوينا على التلقيح، يعني ودويتي دكتور فاش كيجي عندك الزوج في الاول، le couple بجوج، لا الراجل لا المراة، كتعطيهم des analyses ليهم بجوج باش كتشخصي يعني الحالة ديالهم باش تقدري تعطي traitement. قبل من les bilans كنديروا واحد الحاجة مهمة اللي هي l'interrogatoire. كنجلسوا كنتحدثوا معاهم، حيت غير في هذيك الهضرة اللي غادي نتعاود معاهم كيخرج لي بزاف ديال les diagnostics. القصة ديالها هي وقتاش جاوها اول مرة les règles، كيفاش جاوها les règles، l'âge زعما كاين اللي جا فيها les règles، واش عندها شي مشاكل، شي امراض اخرى، عائلتها واش عندهم شي امراض جينيه، الخدمة شنو كتخدم هي، شنو كيخدم راجلها، واش فايتين مزوجين قبل، وقتاش تزوجوا، دابا شحال هما كيحاولوا، la contraception واش خداوها ولا ما خداوهاش. المهم بزاف ديال الاسئلة اللي كنقدروا غير من هذوك الاسئلة نخرجوا le diagnostic. من مور هادشي كندوزو l'examen clinique. كخصنا نقلبوا السيده، حيت شي حوايج كنلقاوهم غير حتى هما في l'examen clinique. هادشي علاش كنقولوا لك، حيت الناس كيجيو مزروبين، عافاك انا عام هادي وانا مش مزوجه وكنحاول، عطيني الدواء. صافي ما كتبغيش تسمع. لا لا. ولا كتكون عيات، يعني بكثرت ما كتمشي عند بزاف ديال الاطباء وما كتلقاش حل، صافي كتقول لك دكتور راه مشيت وراه قال لي ما عندك والو. اعطيني الدواء. الصبر مفتاح الفرج. لا. لا. دغيا. خاصك بعدا. كنتعرفوا انا وياك على هذاك le cycle، بحال كندير انا وياك تعارف مع داك le cycle. يعني بحال عندي واحد جوج المرات ولا ثلاثة المرات غادي تجي عندي، غنبقى غير نشوف. انا في الاول كيخصني نشوفك J2 J4، النهار الثاني ولا النهار الرابع د les règles، باش كنحسب شحال عندك في les ovaires من les follicules. من بعد كنشوفك J12، من بعد كنشوف تجي عندي من بعد باش كنشوف واش درتي l'ovulation ولا لا. كنتعارفوا انا وياك، عاد من بعد وكنكونوا عطينا واحد le bilan hormonal. و le bilan hormonal كاين بحال قلتي واحد le bilan اللي standard كيتعطى لكلشي، وكاين le bilan اللي ça dépend de chaque femme. التشخيص يعني اللي درتي كيخليك تعطي ال bilan اللي Exactement. وكاين واحد la radio، l'hystérosalpingographie، هو اللي معروف بالراديو ديال القرون. هذاك حتى هو ça dépend de beaucoup de choses. Normalement هما كنديروه، زعما كاين les écoles بزاف تيقولوا الا كان le spermogramme عند الراجل خايب ما نحتاجوهش، حتى نمشيو نيشان لل FIV. ولكن المهم حتى هو راه كيدخل مع هاد le bilan كامل. قبل ما ندوي يعني على التلقيح، بغيت ندوي على الطرق اللي كديروا قبل من التلقيح، هما نبغيو نفهموهم اكثر. اللي هما oui، vas-y vas-y. La stimulation ovarienne، oui، la stimulation ovarienne اللي هما دوايات اللي كنعطيوهم باش كينشطوا المبيض، باش كيعطيونا واحد البيضة ولا واحد بويضة وحده ولا جوج. يعني كاين دواء اللي كينشط المبيض؟ Bien. دواء des traitements كاينين دواء هكذاك، ما غاديش نقول لكم انا. ما ناخذوهمش دكتور، bien sûr تنمشيو عند الطبيب ديالنا ويكون خرجوهم لينا هو. هادشي كنقولوا للناس باش ما يسمعوش، راه كاين مشاكل، حيت كاينين واحد الدواء اللي كيبقى يدير لنا l'hyperstimulation ovarienne. وما ادراك ما l'hyperstimulation ovarienne، راه السيدة تقدر تنعس في la réanimation بسبب هذا الشيء. يعني ماشي سمعنا كاين un comprimé نمشيو ناخذو، حتى يعطيه لينا الطبيب ديالنا. كنسمع بنت خالتي نعيمه خدات واحد الدواء وهي تحمل، تبارك الله، عرفتي efficace داك الدواء، اجي نمشي. Non non non. واصلا ملي كتاخدي الدواء راه ماشي كنعطيه لك وكنلوحك في la nature، non، راه كتعطيه وكنقول لك اجي عندي نهار فلان فلاني، باش بحال كنديرو حنا كنقول سميه le monitoring، كنبقاو la surveillance، كنبقاو متبعين لك هذيك البويضات ديالك شحال كبروا، l'endomètre ديالك شحال غلاض، واش ovulé تي ما ovulé تيش. شي مرات كنعطيو دواء اللي كي déclencher، اللي كيعاون على هذاك l'ovocyte باش يطرطق، وكنقولوا لك le rapport غادي ديريه في الوقيته الفلان فلانيه. يعني هادشي كله راه راه دراسه. Exactement، surtout la PMA زعما c'est une très belle science، ما تبقاوش تمشيو تنقزوا بوحدكم. وهاد la stimulation ovarienne ولا تنشيط المبيض، يعني التكلفة ديالها رخيصة بالنسبة للتلقيح؟ Ça dépend على الدوايات. كاينين شي دوايات اللي ما غاليينش بزاف، la boîte راه ما غالياش، وكاينين شي دواء les injections اللي كيكونوا غاليين. شنو الفرق بيناتهم دكتور؟ خدينا comprimé ولا في les paliers. غير كنطلعوا في les paliers. نقدروا هادي نعطيوها injection؟ لا، عاوتاني ça dépend de l'âge. الا كانت شي مرا je sais pas 38 39 عام شي حاجه، ما نبقاش نتفلاو معاها ونعطيوها شي حاجه. حاجة بحاجه. حاجة بحاجه. كنعرفوا راسنا فين غاديين. وعاوتاني ça dépend، c'est cas par cas، كيبان لك نتيا كلشي. كاين دكتور واحد traitement اخر اللي هو l'insémination artificielle. هاد السميات هادو كثار، شرح لي دكتور شنو. L'insémination ماشي بوحدها، l'insémination كدار مع la stimulation باش هي منين الراجل كيمشي كيعطي le sperme ديالو في ال labo وكيبقاو يختاروا منه les spermatozoïdes اللي زوينين وكيجيبوه لينا حنا gynéco وكن injecter وه للسيده. هذا وقتاش كيدار؟ بعدا كنكونوا متاكدين ان les trompes ديال السيدة كيدوزو باش يدوزو لها l'ovocyte، حيت ما يمكنش انا injecter لك les trompes ديالك مسدودة وما كاينه حتى شي حاجه. وكتكون surtout بزاف شي مرات les troubles sexologiques عند الراجل، ما كيقدرش، ما تيكونوا les rapports كيكونوا شي مرات ما مستحيلة ولا عندهم صعوبة في les rapports. وكتكون شي مرات une infertilité cervicale، le col ديال السيده، عنق الرحم كيكون فيه مشكل. هذه فين كنديروا l'insémination. Mais l'insémination en général كنديروها للسيدة اللي كتكون ما فايتاش 37 عام وما كنفوتوش 4 حتى 6 المرات. علاش بالنسبة لك دكتور ما 4 6 المرات وانت كديري l'insémination وما قداش الغرض، يعني tu dois passer à autre chose. هنايا كيدوز Next level. La FIV. Oui، FIV ICSI، كاينه FIV وكاينه ICSI. وشنو الفرق بيناتهم دكتور؟ ال FIV هي اليوم غادي، اسمحي لينا، اليوم غنخرجوا من كاع المعلومات. انا لهذا الشيء. ال FIV هي منين كتحطي في ال labo، هادشي كله في ال labo، كتحطي l'ovocyte مع ال spermatozoïde هو الراس وكيدخل. L'ICSI هي ملي كنشدو هذاك spermatozoïde وكندخلوه حنا اللي on l'injecte. هذه كيكون مشكل بزاف، كيكون مشكل في spermatozoïde، ما كنديرو l'ICSI. دكتور، اليوم انا وهند عندنا بزاف ديال. Les amis ديالنا اللي كيعانيو من هادشي. المشكلة انهم كيمشيو عند بزاف ديال les médecins وكيقولوا لهم ما عندنا والو، ما عندكم والو. كيقول لهم راه نتوما مزيانين، الراجل حتى هو يعني دار les analyses ديالو، كيقولوا لهم داروا كلشي ولكن ما كاين حتى شي مشكل. كيقول لهم راه هذا. اذا دكتور، بالنسبة لهاد الناس هادو، حيت كثار يعني كنقول انه هناك بزاف الناس اللي كنعرفوا. ما كيكونوش عارفين واش يكملوا ال traitement ولا يحبسوا ولا يعاودوا يمشيو عند طبيب اخر، donc ما كيعرفوش شنو يديروا في هذه الحاله. شوف، اول حاجة ça dépend de l'âge، كما كنقول لكم ديما، على l'âge ديال هذاك le couple، واش باقيين صغار اللي يقدروا يحاولوا بوحدهم spontanément اللي كنعطيهم، حيت كاينين de jeunes couples تنقول لهم صافي سيروا حاولوا واحد 3 mois، 4 mois بحال هكذاك، حتى الا ما تقدرش الغرض وديك الساعة رجعوا لعندنا. حتى هذا كما قلتو عنده واحد l'impact كبير بزاف. غادي تروتيغاو شويه، غادي ترتاحوا، يقدر الله يجيب التيسير. وعاد كاينه l'infertilité inexpliquée اللي كدير كلشي، mais هادشي كنهضر عليك اللي وصلنا في le circuit PMA، وصلنا لل FIV، وصلنا لهادشي ولا FIV و ICSI والسيده، يا اما كتحمل وكتخسر ولا ما كتكونش ديك l'implantation كاع، داك l'ovocyte ما كيلصقش. هذه كتكون une infertilité inexpliquée اللي باقين دابا les études وداكشي كامل كيدار باش نحاولوا نعرفوا علاش، وما كنعرفوش حتى لدابا علاش. Donc docteur، رسالة للناس اللي كيمشيو عند الطبيب وكيقول لهم راه ما عندكم والو، ولكن ما كيفاش يقدروا يتعاملوا مع بعضياتهم في هذه الحاله؟ انا الرسالة الاولى اللي بغيت نقول بعدا للناس، عافاك غير ما تعطلوش. الا كان عندكم un projet de grossesse في راسكم ما تعطلوش بزاف. كاين واحد الوقت اللي ما خاصكمش تفوتوه. كاين واحد الوقت اللي ما خاصكمش تفوتوه، كي قلت avant 35 ans عام، après 35 ans ما كتفوتش 6 mois. ولا مشيتو لعند الطبيب، عافاك وشوفوا un bon professionnel، حيت كاينين الناس اللي spécialisés في هذا الشيء، حيت حنا en tant que gynéco on peut pas tout faire. ما نقدرش ندير et l'endométriose et la ménopause et l'obstétrique et la gynéco et la non non non، je peux pas. كل واحد يعني والاختصاص. كل واحد عنده الاختصاص، وانتم راه كتعرفوا كل واحد والاختصاص ديالو. شوفوا les one شوفوا les bons professionnels. اللي غترتاح معاه. اللي غادي ترتاح. تقدر تقول ليه كلشي، هذه نقطة حتى هي مهمه. وعافاكم زعما فين ما يكون شي مشكل، حيت كاينين بزاف ديال les problèmes sur le plan sexologique، هضروا، ال médecin راه il est là pour vous. هضروا معاهم، عاود ليهم كلشي، وحاولوا شوية بشويه. غير عافاكم تكونوا بجوج، le couple، المراة والراجل بجوج، الا كنتو في هادشي ان شاء الله يكون خير. دكتور، انا الحاجة اللي خرجت منها هو il ne faut jamais perdre espoir. bien sûr. وفي الاول وفي الاخر هذاك رزق من عند سيدي ربي، يعني الواحد خاصو يامن بالقدر ويدير السبب، يدير السبب انه يتوجه عند الطبيب ويتوجه عند الاحسن طبيب، عند le bon médecin de one كيف ما قلتي، وراه واحد كيسبب و finalement ربي كيدير اللي فيها الخير.